لي زيكواسيون المعادلات. يعني عندنا ln x يساوي ln y توجور x égale à y وتوجور x est supérieur à 0 strictement à 0 y est supérieur à 0. ولا كانت عندكم ln x يساوي y يعني في هذه الحاله كنقولوا x تساوي ليكسبونونسيال ديال او اس y او اس y. اذا لي زيكزامبل الامثله، يعني المثال الاول ln ديال x كتساوي 3. قبل ما نحلوا المعادله، يعني قبل ما نحلوا هذه المعادله خاص ضروري مجموعه التعريف ديال هذا، يعني وجود شروط هذه المعادله. يعني كنقولوا ليكواسيون، يعني المعادله ليكواسيون ديفيني يعني معرفه ديفيني سي اي سولومون سي، يعني سي اذا وفقط اذا كانت يعني هاد اكس خاصها تكون اكس اي سيبيريور ا زيرو، يعني بحال اللي كنساوموا مجموعه التعريف ديالها. ملي كتكون اكس سيبيريور ا زيرو سيتادير يعني مجموعه الدراسه ديال هذا يعني دي هي زيرو بلس لانفيني. اذا دائما نخدم شي معادله فيها الالان دائما نحط مجموعه التعريف ديالها هي في المعرفه عاد نحسب المعادله ديالي. اذا الان ديال اكس يساوي y تساوي 3، يعني ايكيفالون اكس. يعني هنا اش من العلاقه اللي غادي نطبق، يعني العلاقه الثانيه الى اكس يساوي y يعني اكس يساوي او اس y، يعني y عندي هنا 3، اذا اكس تساوي او اس 3. اذا يعني اس يعني مجموعه الحلول، او اس 3 راه داخله في صفر زائدانيه، اذا هي او اس 3 يعني هي مجموعه الحلول ديال هذه. اكزامبل 2، يعني اكزامبل 2 ln ديال 2x ايغال ln ديال x بلس x موان 2. يعني الا كانت عندي هنايا توجور يعني غنقولوا ليكواسيون ديفيني ضروري غناخذوا الشرط، يعني خاص يكون عندي جوج x اي سيبيريور ا 0 وعندي شرط اخر x موان 2 اي سيبيريور ا 0. اذا x سيبيريور ا 0 اي x est supérieur à 2. دونك كبر من 0 كبر من 2، اذا مجموعه التعريف يعني دي هي من 2 بلس لانفيني، يعني هي مجموعه الدراسه ديال هذه المعادله. اذا حنا نحلوا المعادله ln ديال 2x ايغال ln ديال x موان 2 ايكيفالون. ملي كيكون عندنا ln يساوي ln كنشوفوا الحاله الاولى، يعني هي 2x ايغال x موان 2 ايكيفالون، يعني x رجعوها هكا تولي 2x موان x ايغال موان 2. اذا يعني ايكيفالون ا x 2x موان x سيتادير x ايغال ا موان 2. في هذه الحاله يعني انا عندي x يعني خاصها تكون من 2 بلس لانفيني، وهاد موان 2 يعني ما كاينش داخله في مجموعه التعريف، يعني نابارتيان با ا دي. دونك في هذه الحاله اس ايغال لونسومبل فيد، يعني ليس لها حل. الان ديال لا فالور ابسولو دي اكس موان 2 يعني مجموعه التعريف ديالها هو خاص يكون اكس موان 2 اي ديفيرون دو زيرو. دائما ملي يكون عندي لا فالور ابسولو ايكيفالون ا اكس اي ديفيرون دو 2، يعني دي يعني مجموعه الدراسه يعني هو ار كامله الا 2 يعني ما خصوش تكون. اذا الان ديال لا فالور ابسولو دي اكس موان 2 ايكال 0 ايكيفالون الان ديال اكس موان 2 ايكال واحد. شنو اللي كيعطيني الزيرو في هذا؟ هو الالان ديال واحد. باش نطبق قاعده نحيد الان كتبقى لي اكس موان 2 ايكال لا فالور ابسولو ديال اكس موان 2 ايكال 1. في هذه الحاله ملي يكون عندكم القيمه مطلقه كيفاش كتكون القاعده ديال القيمه المطلقه؟ الا كانت عندي انا ا اي سيبيريور ا 0 وعندك يعني اكس لا فالور ابسولو ديال اكس ايكال ا، كنقولوا ايكيفالون ا اكس ايكال موان ا و اكس ايكال ا. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه اذا كان لا فالور ابسولو دو اكس ايكال ا و ا اي انفيريور ا 0، دونك في هذه الحاله يعني ليكواسيون نا با دو سوليسيون، ليس لها حل، يعني نا با دو سوليسيون، يعني ليس لها حل. اذا يعني هنا دابا عندنا واحد بوزيتيف، يعني عندنا الحل ديالها. اذا غنديرو يعني اكس ناقص جوج تساوي واحد و اكس ناقص جوج تساوي ناقص واحد. هنا ناقص جوج نبداو كتولي اكس كتساوي واحد زائد جوج و اكس كتساوي ناقص واحد زائد جوج ايكيفالون، يعني اكس ايكال 3 و اكس ايكال 2 موان 1 سي 1.
هنا عندنا 1 و3 داخل في هذه مجموعة التعريف، إذا اس تساوي 1 و 3. المعادلة يعني ln ديال x موان 3 موان ln ديال 4x موان 8 إيكال 0. قبل ما نحلوا المعادلة يعني وجود شروط هذه المعادلة خصنا نديروا مجموعة التعريف، يعني x موان 3 سيبيريور ا 0، يعني خص تكون x موان 3 سيبيريور ا 0. والشرط الثاني يعني 4x موان 8 هي سيبيريور ا 0. دونك هنا x سيبيريور ا 3 et 4x est supérieur à 8. هنا 4 غندوزو هنا تولي x est supérieur à 8 sur 4، c'est-à-dire x 8 sur 4 c'est-à-dire 2. إذا x كبر من 3 و x كبر من 2، شكون العدد الكبير هو 3. إذا مجموع الدراسة ناخذو من 3 بلس لانفيني. دابا نحلو المعادلة ln ديال x موان 3 موان ln ديال 4x موان 8 إيكال 0. في هذه الحالة خص تشد هاد الناقص غادي نرجعها لهكايا. إذا غادي ندير ln ديال x موان 3 إيكال ln ديال 4x موان 8. وملي يكون عندي ln يساوي ln كنحيدو ln كيبقى لي x موان 3 إيكال 4x موان 8. وهذه معادلة ندوزو للإكسات في المجاهيل، يعني x موان 4x تولي 4x تولي موان 4x، هنا موان 8 موان 3 تولي بليس 3. إذا x موان هي سيتادير موان 3x، هنا موان 8 سي موان 5. إذا يعني x إيكال موان 5 سور موان 3 سيتادير x سور 3. 5 سور 3 تقريبا غتجينا شي 1 فاصلة شي حاجة، وحنا عندنا يعني x كتساوي لنا 1 فاصلة، و1 فاصلة ما كتوجدش في مجموعة التعريف عندي 3 زائد. إذا هذا العدد لا ينتمي إلى مجموعة التعريف اللي عندي. إذا S تساوي مجموعة فارغة، يعني لونسومبل فيد. الخامس قبل ما نحلوا المعادلة يعني نديروا مجموعة التعريف وجود شروط هاد المعادلة. يعني وجود شروط المعادلة يعني خص يكون داخل، يعني بما أن عندنا القيمة المطلقة كناخذوها داخل القيمة المطلقة يخالف صفر، ماشي أكبر من قطعا من صفر. علاش؟ عندنا القيمة المطلقة دائما موجب. إذا شروط وجود هاد المعادلة هو x ناقص 3 كبر قطعا من 0 إي 4 x ناقص 8 كبر قطعا من 0. يعني x كبر من 3 إي يعني 4 x كبر من 8، يعني أن x كبر من 8 مقسومة على 4. إذا يعني x كبر من 2. بما أن x كبر من 3 و x كبر من 2، إذا يعني وجود شروط المعادلة هو d هو من 3 زائد لا نهاية. إذا نحل المعادلة ln ديال x ناقص 3 ناقص ln ديال 4x ناقص 8 تساوي 0 تكافئ، يعني بما أن عندي ناقص غادي ندوزها لهاد الجهة الأخرى، يعني غتولي زائد. يعني ln ديال x ناقص 3 تساوي ln ديال 4x ناقص 8. بما أن عندي ln يساوي ln وكنعرفوا ln يساوي ln كنحذفوا هاد ln، كيبقى ليها القيمة المطلقة ديال x ناقص 3 تساوي القيمة المطلقة ديال 4x ناقص 8. هنا للتذكير يعني بالقيمة المطلقة، إلا كان عندنا x القيمة المطلقة ديال x يساوي القيمة المطلقة ديال y، هنا اش كتساوي لنا؟ x كتساوي y و x كتساوي ناقص y، يعني هذه هي القاعدة ديال القيمة المطلقة لا فالور ابسولي. إذا بما أن هذه هو x x كبيرة وهذه y، يعني x ناقص 3 تساوي 4x ناقص 8، و يعني ناخذ x ناقص 3 تساوي ناقص x 4x ناقص 8، يعني 4x ناقص 8. إذا x هنا عندنا 4x نرجعوها هكا تولي x ناقص 4x تساوي ناقص 8 وناقص 3 هكا تولي زائد 3، و يعني أو يعني عندنا ثاني x
ناقص 3 والنصور هذه غتجيني هي ناقص 4 إكس وناقص مع ناقص زائد 8 تكافي 4 إكس ناقص 4 هي ناقص 3 إكس، هنا ناقص 8 زائد 3 هي ناقص 5 و يعني هنا إكس وعندنا ناقص 4 نردها كتولي زائد 4 إكس، هنا عندي زائد 8 وناقص 3 نردها كتولي زائد 3. إذا إكس تساوي ناقص 5 على ناقص 3 و هنا إكس زائد هي 5 إكس 8 زائد 3 تساوي 11. إذا يعني إكس تساوي ناقص مع ناقص زائد، إذا تبقى لي 5 على 3 و يعني إكس هنا تساوي 11 على 5. إذا هنا 5 على 3 يعني ما داخلاش عندنا مجموعة التعريف، مجموعة التعريف عندنا هو من 3 زائد هنا، يعني هذه لا تنتمي إلى مجموعة وجود شروط المعادلة يعني دي، و 11 إلا قسمناها على 5 يعني حتى هي ما غاديش تجيني داخله في هذا، يعني 11 تقريبا غتجيني 2.2 وتقريبا يعني ما واصلاش 3. إذا هذه لا تنتمي إلى دي وهذه النتيجة لا تنتمي إلى دي. إذا مجموعة الحلول ديال هذه المعادلة S تساوي مجموعة فارغة لونسومبل فيد. شروط المعادلة يعني ليكواسيون ديفيني سي سولومون سي تكون x plus 1 est supérieur à 0 et x plus 2 est supérieur à 0 ou x plus 7 est supérieur à 0 يعني تكون كبر من 0. يعني هنا x est supérieur à moins 1 هنا x est supérieur à moins 2 وهنا x est supérieur à moins 7. هنا عندي كبر من ناقص 7 وناقص 2 وكبر من ناقص 1، يعني الرقم الكبير فيهم هنا كبر من ناقص، إذا ناقص 1. إذا مجموعة التعريف هي ناقص 1 بلس لانفيني يعني أوفر. إذا المعادلة ln ديال x زائد 1 زائد ln ديال x زائد 2 تساوي ln ديال x زائد 7. في هذه الحالة ملي يكون عندكم هنايا زائد، إذا نطبقوا القاعدة ديال ln a زائد ln b، يعني ln a زائد ln ديال b تساوي هي ln a في b. إذا a هي هذه b هذه، إذا إيكيفالون غنديرو ln ديال x زائد 1 عامل ل x زائد 2 تساوي ln ديال x زائد 7. إذا ملي يكون عندي ln يساوي ln كنحيدو ln كناخدوها داخل ln اللي هو x زائد 1 x زائد 2 تساوي x زائد 7. هذا ولات المعادلة عندنا سهلة. إذا خصني ننشر هذا التعميل هذا. إذا x في x هي x أس 2 x زائد 2 يعني 2 x 1 نضربها في x تدير x 1 في 2 تساوي x زائد 7. إذا هي x أو كاري بلس 2 x عندي هنا بلس x هنا بلس x، ممكن نختزل هاد x مع x. هذه عندي 2 x ها هي، هنا عندي 2 و7 نضربها كتولي ناقص 7 تساوي 0. إذا المعادلة غتولي x أو كاري بلس 2 x 2 هي سي موان 5 إيكالا 0. إذا في هذه الحالة خصنا نديرو دلتا، حيت عندنا المعادلة من الدرجة الثانية. إذا b أس 2 ناقص 4 أسي، b هي ناقص 2 زائد 2 يعني أو كاري هذا تجينا هي 4 ناقص 4 في 5 في 1 وفي 5 غتجينا هي. إذا 4 ناقص هادي راه ناقص 5، إذا غتولي لي 4 زائد 20 تساوي هي 24. إذا أكبر من 0. إذا المعادلة كأكبر من 0. إذا لدينا حلين x واحد يساوي ناقص b ناقص جذر دلتا على 2 a ناقص b هادي زائد 2 تولي ناقص 2 ناقص جذر 24 على 2 في 1 هو 2. إذا هي ناقص 2 وجذر 24 عندنا هي 4 في 6 و4 في 6 يعني هي ناقص 2 جذر 6 على 2. غندير ناقص 2 على 2 غتجي ناقص 1 وناقص 2 على 2 هي ناقص 1. إذا ناقص جذر 6. الحل الثاني هو ناقص b زائد جذر دلتا على 2 a تساوي بحال يعني غنبدلها الإشارة هذه ناقص غتولي ناقص 2 زائد 2 جذر 6 على 2. غادي ناقص 2 على 2 هي ناقص 1 و 2 على 2 هي 1. إذا تبقى لي زائد زيد 6.
دابا ملي لقينا الحلين اكس واحد و اكس جوج، حنا قلنا مجموعة التعريف خص يكون كبر من ناقص واحد زائد لا نهاية. إذا ناقص واحد زائد لا نهاية، إذا هذا العدد هذا غيكون صغر من ناقص واحد، ما داخلش في مجموعة التعريف، وهذا ناقص واحد زائد 6 غيكون كبر منها. إذا اس تساوي ناقص واحد زائد جذر 6. علاش؟ حيت هذا داخل في مجموعة التعريف، حيت مجموعة التعريف عندنا ناقص واحد زائد لا نهاية. هذا الان ديال أس 2 إكس ناقص 3 الان ديال واحد على إكس ناقص 4 المعادلة. ضروري أول حاجة مجموعة شروط المعادلة، يعني مجموعة التعريف، يعني عندنا إكس أكبر من زيرو، واخا يكون عندك واحد على إكس هذه إكس أكبر قطعا من زيرو، يعني نفس الشرط، يعني إكس خاصها تكون أكبر من زيرو، يعني أن مجموعة التعريف هو زيرو بلس لانفيني. هذه مجموعة التعريف. إذا ملي يكون عندي بحال هاد الشكل الان أس 2 دو إكس ناقص 3 الان ديال واحد على إكس ناقص 4 تساوي 0، يعني هذه خصني كيفاش نحيد هاد واحد على إكس. وعندنا حنا قاعدة الان ديال واحد على أ دائما ناقص الان ديال أ. إذا إيكيفالون الان ديال أس 2 إكس، إذا غنديرو هي ناقص، ولكن عندي ناقص غتولي زائد 3 الان دو إكس ناقص 4 تساوي 0. في هذه الحالة عندنا الان أس 2 غندير اون بوز، يعني نضع اون بوز، يعني إكس كبيرة هي الان دو إكس. إذا فيما نشوف الان دو إكس نعوضها بإكس، إذا غتولي المعادلة إكس أو كاري زائد 3 إكس ناقص 4 تساوي 0. إذا نحلو المعادلة هنا بدلتا، المميز دلتا، يعني دلتا تساوي بي أس 2 دائما ناقص 4 أسي، عندي بي هي 3 أس 2 هي 9 ناقص 4 مضروبة في 1 هي أ مضروبة في ناقص 4. إذا ناقص 4 في 1 هي ناقص 4 ناقص 4 هي 16 وعندها 9 هي 25. إذا كبر من زيرو. لدينا حلين إكس كبيرة 1 تساوي ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج أ تساوي بي عندي هي 3 وناقص، إذا غتولي ناقص 3 ناقص جذر 25 هو 5 على جوج في 1 هو جوج. إذا ناقص ناقص هي ناقص 8 على جوج ناقص 8 على جوج هي ناقص 4. الحل الثاني بحالو ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج أ، بما أن هذه زائد غنبدل هذه زائد، إذا هي ناقص 3 زائد 5 على جوج. 5 ناقص 3 هي جوج، جوج على جوج تساوي 1. إذا الحل من بعد دابا لقينا إكس كبيرة هذاك نرجعو دابا إكس نرجعوها الان إكس، يعني غنقولو دو، يعني الان دو إكس اللي هي إكس شحال لقينا الأولى ناقص 4 و الان دو إكس تساوي 1. إذا هنا في القاعدة يعني عندنا حنا الان إكس باش نقلبو إكس غنديرو أو أس ناقص 4 و إكس و أس 1. أس 1 هي أو. إذا عندنا أو ناقص 4 يعني راها كبر من زيرو، حيت 1 على أو أس 4 كبر من زيرو، أو كبر من زيرو مجموعة التعريف. إذا أس تساوي أو ناقص 4 و أو أس 1 راه هي أو. المعادلة عندنا إكس زائد 1، يعني خاصها تكون إكس زائد 1 أكبر قطعا من زيرو، يعني إكس أكبر قطعا من ناقص 1، يعني دي تساوي ناقص 1 زائد لا نهاية. هذه هي مجموعة دراسة ديال هذه مجموعة التعريف ديال هذه المعادلة. إذا هنا عندنا جوج الان ديال أس 2 دو إكس بلس 1 موان يعني 3 الان ديال إكس زائد 1 زائد 1 تساوي 0. في هذه الحالة كنلاحظوا أن إكس زائد 1 الان إكس زائد 1، إذا أون بوز يعني نضع اون بوز إكس كبيرة كتساوي لنا دابا في هذه الحالة إكس زائد 1. إذا فيما نشوف الان إكس زائد غندوها بإكس، يعني غتولي عندي هي جوج إكس أس 2 ناقص 3 إكس زائد 1 تساوي 0. إذا دائما من الدرجة الثانية يعني دلتا إذا بي أس 2 ناقص 4 أسي، بي عندي هي ناقص 3 أس 2 هي 9 ناقص 4 نضربها في جوج هي أ، وبي هي أو سي هي 1. إذا عندي 4 في جوج 8 في 1 هي 8 9 ناقص 8 هي 1. إذا 1 كبر من 0. لدينا حلين إكس 1 يساوي ناقص بي دائما ناقص جذر دلتا على جوج أ تساوي بي عندها ناقص 3 وعندي ناقص تولي 3 ناقص جذر 1 هو 1
وجوج في جوج هي 4، حيت عندنا هي جوج. إذا 3 ناقص 1 هي جوج على 4. الاختزال غيجينا 1 على جوج. الحالة الثانية ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج تساوي هي 3 زائد 1 على 4، و3 زائد 1 هي 4، 4 على 4 هي 1. إذا لدينا هذه الحلين. دونك نرجعوا. إذا يعني الان ديال إكس زائد 1 تساوي 1 على جوج، و الان ديال إكس زائد 1 تساوي 1. إذا ملي كنبغي نقلب على هذه اش غندير؟ يعني إكس زائد 1 يساوي ليكسبونونسيال ديال أس 1 على جوج، و إكس زائد 1 يساوي ليكسبونونسيال ديال 1 هي أو. إذا هاد الواحد ندوزو كا يولي إكس، وهنا أو أس 1 على جوج، يعني يكون عندكم أو 1 على جوج هي الراسين دو أو. إذا هنا ممكن نكتب هذه هي الراسين دو أو، وواحد رجع هي ناقص 1، و إكس كتساوي أو ناقص 1. هنا قلنا مجموعة التعريف خاصها تكون كبر من ناقص 1 زائد لا نهاية، وهاد أو جوج فاصلة يعني غتكون هذه كبر من ناقص 1 وهذه راه كبر من ناقص 1. إذا اس تساوي راسين دو أو موان زان، أو موان زان، يعني هذه هي مجموعة التعريف.